السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في قناتكم سكينة تيوب. مرحبا بالحباب اللي يلا دخلوا القناة جداد، كنرحب بكم ومرحبا بكم في عائلة سكينة تيوب. اليوم ان شاء الله الطريقة ديال طريزه اللي كتجي مزيونه بزاف، كتجي رائعه، كتجي في جليلبات قفيطنات اللي تخدم فيها ان شاء الله لهاد العيد الماجي الى كتاب. كنخدم هاد الطريزه هادي في جليلبات وقفيطنات. نخليكم مع الطريقه، طريقه جد سهلة وطريزه ما كتديش الوقت بزاف. كنطلع من هنايا وكنجي لهنايا، دابا تنفرد، تندير تفرد بحال هكا، عاد كنعمرو بالغرزه الفرنسية، وكاين اللي كيقول ليها تويتات. كتجي طريزه زوينة. كنجي لهنا، كنجي لهنايا وثاني كنطلع من هنا ونجي لهنايا، عاوتاني كنطلع من هنا وكنجي لهنايا. كنبقى غادا بهاد الطريقة هادي، عاوتاني كنجي لهنا، كنجي من هنايا. ساهله التفراد، اسهل حاجة. ثاني كنجي لهنا، كنجي لهنايا، كنطلع هنا. كنجي لهنا وكنجي لهنايا، كنبقى غادا بهاد الطريقة هادي. كنطلع من هنايا من الوسط هنايا، كنجي لهنا، كنطلع هنا، كنجي لهنايا، كنجي هنا، كندخل هنايا، كنجي هنا، كندخل هنايا. كنبقى غادا بهاد الطريقة هادي حتى كنكمل هادو، كنتبع غير الرشام وصافي. كنبقى ماشية بهاد الطريقة حتى كنسالي. ها انا ساليت. دابا غنخدم معاكم الغرزه الفرنسية اي تويتات. انا من بعد ما فردت كتجي فحال هكا، وغنعمر في الوسط. انا غنخدم دابا معاكم الطريقة ديال الوسط. دابا غنخدموا مع بعضياتنا الغرزه الفرنسية. غنوريكم الطريقة، طريقه سهلة بزاف. كنشد الحرير من هنا، كنشد الخيط من هنا، من هنايا، وكنجي هنا 1 2 3 4، وكنهبط هنايا. عاوتاني كنطلع حدا هنا، كنشد الحرير من هنا، كندير 1 2 3 4. هذا الصم ماشي الحرير، تغلط ليا وصافي. هذا الصم. عاوتاني كنطلع حداها، كنبقى غادا في هاد الصف هذا، كنبقى كنطلع هايده باش كتجي مرتبه، كتجي زوينة. كنطلع هكا وكنبقى غادا هايده، وعاوتاني كنعاود في الوسط. ها شوفوا معايا مزيان، كنشدوا الخيط ديالنا من هنايا، كنجي هنا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، وكنهبط اليبره هنايا. ملي كنهبطها كنبقى شاده هنا. عاوتاني كنطلع باليبره حداها. انا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، وكنهبط. كنطلع حداها واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، وكنهبط هنايا. عاوتاني كنطلع حداها. كنبقى غادا بهاد الطريقة هادي. هاد الطرز هذا كيجي رائع. هاد الطريزه انا دايرة فيها تويتات ومخلطه مع الرباطي. كتجي في جليليبات، كتجي في قفيطن، كتجي طرزه رائعة. تبقاو غاديين بهاد الطريقة. الطريزه ها هي، انا نوريها لكم. ها كي كتجي هادو الكميمات كاملة بالغرزه الفرنسية ومخلطه بالرباطي، كتجي مزيونه بزاف، كتجي رائعة. هادو ساهلين بزاف. الغرزه الفرنسية راه ساهله وتفرد ساهل. اللي بغى يعدل طريزه الجلابه ديال العيد ولا قفيطن ديال العيد راسو، طريقه ساهله جدا وما كتاخدش معنا بزاف ديال الوقت. كنكملوا هكا، كنبقاو غاديين بحال اللي شفتوا في الكمام وريتكم لكم. كنبقاو غاديين كنعمروا عامرين بالغرزه الفرنسية. كنبقى غاده حتى كنعمر هاد السطر هذا. طريقه سهلة بزاف. الا بغيتوني نشارك معكم الطريقة كاملة بالطرز الرباطي بكل شيء، خليوا لي تعاليق وان شاء الله نشارك معكم الطريزه كاملة بالرباطي بالتفراد هذا. هذه السنسله ماشي تفراد، هاد السنسله هذه تفراد راني درتو معكم في الاول. واللي اول مرة تيشوف القناة ديالي كنتمنى تدخلوا القناة وتبارطاجيوها مع الاصدقاء والاحباب ديالكم، وشاركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد.